I speak on behalf of all your people هلا والله when I شباب. tell you how طبعا happy I am معكم that you've اخوكم محمد. returned. اليوم اخواتي الفيديو عن Rise of Kingdom. طبعا انا كنت العب اللعبة من زمان وهلا رجعنا لها، ومثل ما شايفين عندي هاي المملكة. طبعا خلونا نشوف شو صار بالمملكة بعد ما رجعت لها وكنت تاركها من زمان. In your app, no, I'm طبعا sure they'll be خلونا thrilled to نخلص see هدول. you. Come, let's pay them a visit. طبعا مثل ما شايفين اخواتي هون الاحتفالات لانه رجعت للمملكة، ومثل ما شايفين You هاي الالعاب see, النارية. your people, we've kept up مثل ما now. شايفين Allow me اللعبة to كتير update you حلوة، on what's been going on in your واللعبة city. يعني Here at the builder, بدها check the builder's hut. بدها شوية تعب مثل ما شايفين المستشفيات بعد الترقيات اللي صارت. خلوني اشرح لكم اخواتي عن اللعبة. The scholars of طبعا your انا حكيت academy شوي have نسيان not منها. Visit the academy. عندنا هون المعهد اخواتي مثل ما شايفين. خلونا نرفع ال level. You review your troops. عندنا هون القوات، القوات زايدة كمان. As you can, we've also written you this letter. I hope it conveys how happy we are to have you back. طبعا خلونا نطلع نبلش برفع عدد الجيش. اعطونا هون 500 مجوهرة. انضم الى التحالف، عارضين علينا ندخل للتحالف، خلونا ننضم. طبعا خلونا نشوف الجيش اول شي. في عنا جيش لازم نرقيه، لازم نعالجه. طبعا هون جيش عندنا، دربت جيش عدد اكبر، خلونا ندرب عدد من الجيوش تدريب. هون كمان ندرب جيش يحتاج 6 ساعات. عندنا هون كمان هذا 6 ساعات ونص، وهاد ساعتين ونص. طبعا عم نجمع موارد. طبعا اخواتي شو رايكم نشن هجوم على هاد؟ مستوى 18. طبعا خلونا نروح على هاد، نبعت له قوات. بعتنا له قوات 77,000 مقاتل، عدد كتير كبير. طبعا لا زال القوات انا عندي شوي ضعيفة بالنسبة لقوات الباقي. في عالم عندها 200 300 ألف، حتى بيوصل عددهم للمليون. طبعا زيادة الجيش بتاكل وقت مثل ما شفتوا انتو اخواتي، لساعات طويلة حتى تحسن تقوي الجيش اللي عندك. طبعا انتصرنا، حصلنا على مجوهرات وموارد. طبعا نحتاج ل قوات level 18. خلونا نبحث على قوات level 18، نشوف اذا في. طبعا عندنا هاي هون. Non ab numero virorum, nec ab mensura corporis, sed ab bono anime bellum censebitur. معركة صعبة، نبعث لهم 200 ألف تقريبا. نرجع نرسل. قوات داعمة 24,000. نشوف نحسن نبعت. ما عاد في، بعتنا تقريبا ما يقارب 230,000. لا والله عندنا هون 77,000، وهون عندنا 10,000، يعني عندنا تقريبا 90,000 مقاتل. أتوقع أن معركة صعبة رح تكون، ولكن بإذن الله النصر يعني محتم، لازم ننتصر. طبعا اخواتي اللعبة كتير حلوة، يعني فيك تشبهها ل Clash of Clans، للعبة Clash of Clans، ولكن انا بميز هاي اللعبة افضل. طبعا الجيش راح يوصل لمنطقة المعركة مثل ما شايفين. اتمنى ما يشتبكوا مع هذا الجيش. طبعا قربوا من الوصول لمنطقة المعركة. طبعا نسحب هذا الجيش. طبعا هلا خلينا هلا بندخلهم بالمعركة. طبعا ال level 18 كتير صعب لأنه قواتنا ضعيفة وما عندنا العدد الكافي مثل ما شايفين اخواتي. المعركة يعني باتجاه خسارة. مستوى البرابرة 18 بالنسبة لإلي خصم صعب. أنا برأيي نتراجع. أنا بفضل إنه نتراجع لأنه مستوى 18 لا زال لحد هلق صعب علينا. خلونا ندخل على المشفى نرقي القوات. طبعا عندنا هون تسريع، خلونا نسرع وقت القوات لإنشاء قوات جديدة. عندنا هون هدايا بسبب عودتي، مثل شايفين اخواني هدايا مميزة. اخذنا هدايا حلوة. طبعا اللعبة كتير حلوة، وبإذن الله إذا حبيتوا أعملكم فيديو شرح عن اللعبة وشو أساسيات اللعبة، أتمنى تكتبوا لي بالتعليقات. واللعبة كتير حلوة ومميزة، أنا بنصح كل شخص عنده هواية بالألعاب إنه يدخلها. مثل الصناديق أعطونا طبعا صناديق حلوة وعدد من الأخشاب والدرع. طبعا هلا خلونا نشوف إذا فينا نسرع. مثل ما شايفين اخواتي عطونا تسريع لمدة 5 دقائق 45 وحدة، ولمدة كمان ايضا 5 دقائق لمدة 49، يعني عفوا 49 قطعة تسريع لمدة 5 دقائق. خلونا ننهي الجيش. هلا القوات عندنا هون راح نسرعها. خلونا نسرع، نعمل عمليات تسريع. طبعا مثل ما شايفين اخواتي معي تسريع العلاج لمدة 5 دقائق 110 قطع، وعندنا هون ل10 دقائق قطعتين، وال15 دقيقة 7 قطع، ولنص ساعة معي 8. انا بشوف انه ما ضل في وقت، مو مستاهل اني اروح هذا العدد. فهيك اخواتي مثل ما شايفين، اذا حابين اعملكم فيديو اشرح لكم فيه عن اللعبة وشو تفاصيلها واساسياتها، بتمنى تكتبوا لي بالتعليقات. واللعبة مثل ما قلت لكم انا كتير حلوة، وبنصح الجميع كل شخص عنده هواية بال gaming انه يلعبها. لعبة كتير حلوة وفيها تحالفات وفيها ايضا كمان امبراطوريات مثل ما شايفين اخواتي، امبراطوريات كتير كبيرة. واللعبة كتير بتحمسك انك تدخل بهذا العالم مثل ما شايفين اخواتي. اللعبة كتير حلوة، وطبعا اذا حبيتوا راح اشرح لكم عنها بشكل تفصيلي. فاذا حبيتوا اللعبة اكتبوا لنا بالتعليقات، وانتظرونا بالفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله.